إذا عدنا ندوزو دابا قلنا l'application F7, la fonction F7. Alors, F7 de x égale racine de 2 moins x sur racine de 4x plus 9. Alors هنايا كنتكلمو على هاد الحالة الأخرى. d de f7 égale x appartient à r tel que tel que 2 moins x supérieur ou égal à 0 et là il y a supérieur ou égal on a un petit là strictement et 4x plus 2 supérieur strictement à 0 égale x appartient à r tel que 2 supérieur ou égal à x et 4x supérieur strictement à moins 2 égale x appartient à r tel que 2 supérieur ou égal à x et x supérieur strictement à moins 2 sur 4 égale x appartient à r tel que هادو غادي نقلبوهم عندي x inférieur ou égal à 2 بحال بدلت لهم البلايص et x supérieur strictement à moins 1 sur 2. نمشي ثاني لا droite graduer ديالنا la droite graduée عندي هنايا moins l'infini plus l'infini de 0 2 voilà moins 1 2 نديو دابا نديو ثاني الألوان عندي x inférieur à 2 فين x inférieur à 2 من هنا وطبعا 2 داخلة حيت عندي هو إيكال ندوز الأخرى عندي x supérieur strictement à moins 1 demi moins 1 demi هي من هنا وطالعين وعندي طبعا هادي ما داخلاش خارجة. إذا دابا شنو بقى ليا بقات ليا شنو هي لابارتي اللي فيها اللوان بجوج هي هادي. إذا شنو غادي نكتبو d de f 7 égale من moins 1 demi tel 2 bien sûr 2 نصبوها بالأحمر نصبوها بالخضر دونك داخلة moins 1 demi نصبوها فقط بالأحمر ما نصبوهاش بالخضر دونك خارجة. très bien باس. إذا كاين شي سؤال وقفوني ندوزو ل F8 F8 ل x égale غادي ردوا معايا فيها البال مزيان شكون يقول لي ولكن ديجا عطيتكم الجواب اللي باغي نسمعكم شويه قولوا لي شنو بان لكم. عندي 2x 2 moins x sur 4x plus 2. Alors طبعا d de f 8 égale x appartient à r tel que عندي هنايا عندي جوج حوايج خصني داك لو كوسيون اللي هو 2 moins x sur 2 moins x sur لا الكوي ديال الكاميرا غير حيدها ما عندنا ما نجيو الكاميرا دابا. Alors 2 moins x sur 4x plus 2 ça compte supérieur ou égal à 0 et le dénominateur se compte différent de 0 et 4 plus 2 se compte différent de 0. Alors الطريقة اللي غادي ندير هنا غادي ندير هي أسهل طريقة نورمالمون باش ندوز في الإشارة x appartient à r
tel que 2 moins x sur 4x plus 2 supérieur ou égal à 0 et 4x plus 2 différent de 0 là هي هذه شنو ثاني هنا غتبقى ليا 4x plus 2 donc 4x différent de moins 2 donc x différent de moins 1 demi. المهم دابا شوف معايا هاد الاولى هي اللي فيها شويه الخدمه هادي نورمالمون كاينه الحاله الاولى اللي نقدر ندير وغادي ندخل في واحد المتاهه ديال الحالات. اشنو هما هاد الحالات؟ امتى كيكون عندي ان كونسيون بوزيتيف يلا بغيت نسمعكم دابا لو كونسيون امتى كيكون بوزيتيف يلا شي واحد يلا شرف انت الاول انت قدام شرف كنسمعك امتى لو كونسيون كيكون بوزيتيف شرف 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 محال معنا دريس دريس امتى كيكون لو كونسيون بوزيتيف دريس غناطي نادي بوعناني نادي نعم امتى كيكون A sur B بوزيتيف امتى ما ديما تنسمع والو يلا الاخرين امتى دابا كلشي كنسمعكم يلا سمعني امتى كيكون لو كوسيون A sur B بوزيتيف يلا اللي عارف يجاوب نعم امتى كيكون لو كوسيون بوزيتيف إلا كان كبر من الصفر اشنو اللي يكون كبر من صفر مقام المقام كبر من صفر إلا كان مقام سالب صفر ما فهمت والو عطوني جمله مقاده ها انتم شوف معايا 5 مقسومه على ناقص 3 هذا عدد موجب ولا سالب سالب إلا خدينا 5 مقسومة على 3 هذا موجب ولا سالب؟ سالب موجب. إلا خدينا ناقص 5 على ناقص 3 هذا موجب ولا سالب؟ موجب موجب. إذا اللي موجب هو أنه لو كونسيون كيكون موجب إلا كان عندي البسط والمقام عندهم نفس الإشارة راه يقدروا يكونوا بجوجهم سالبين ولا بجوجهم موجبين ما عنديش مشكل ولكن المهم يكون عندهم بجوجهم نفس الإشارة. جيسبيغ تكونوا فهمتوا اش تنقول. لو كونسيون باش يكون موجب خص يكون عندنا البسط والمقام عندهم نفس الاشاره هذه الفكره. الوغ اللي غادي ندير دابا هنايا باش ندرس الاشاره تاع هذا الشيء étudier le signe de 2 moins x et 4x plus 2. Alors غادي ندرسو الاشاره تاع 2 moins x et 4x plus 2 باش نديرو هذا الشيء. غادي خصني طبعا ندير دابا الطابلو. انا عرفت امتى كيتعنيلاو هادو ما عندناش مشكل فين كيتعنيلاو. Donc on a dit x moins l'infini plus l'infini. On a 2 moins x. On a 4x plus 2. Voilà le quotient de y 2 moins x sur 4x plus 2. Alors, imta qui est annulé 2 moins x qui est annulé fin, juge. Imta qui est annulé 4x plus 2 moins 1 demi. Alors, moins 1 demi.
Voilà, juge. Alors 2 moins x s'annule en 2. 4x plus 2 s'annule en moins 1 demi. غادي نديرو هاد الثلاثة طابلو باش ننظمو الخدمة. وعندي 2 moins x sur 4x plus 2 s'annule en 2. مرة أخرى. ولكن puisque le dénominateur ne peut pas s'annuler معناه ضروري خصني moins 1 demi نخرجها. باش نخرجها معناها غير معرفة في moins 1 demi. غادي ندير جوج خطوطة. شنو بقى لي دابا؟ بقى لي دابا فقط نعمر الطابلو. باش نعمر الطابلو غناخدو شي عدد من جوج بلس لانفيني، مثلا 5. جوج ناقص 5 هي ناقص 3. نيجاتيف ولا بوزيتيف؟ بيان سور كو نيجاتيف. ناخدو عدد هاد الجهة على اغوش اون دو، مثلا ناخدو 0. جوج ناقص 0 هي جوج، لا بوزيتيف. دونك هادشي كله اللي في هاد الجهة بوزيتيف. دو ميم 4x بلس 2 ناخدو شي عدد على اليمين ديال ناقص 1 على جوج، وعلى اليمين على اليسار ديال ناقص 1 على جوج. على اليمين تاع ناقص 1 على جوج ناخدو مثلا جوج. جوج في 4 هي 8، 8 زائد جوج هي 10. دونك هنا بوزيتيف ونبدلو هنا نقلبو هنايا نيجاتيف. دابا عندي لو كوتيون عدد موجب إذا قسمتو على عدد سالب غادي يعطيني عدد سالب. عدد موجب نقسمو على عدد موجب غادي يعطيني عدد موجب. عدد سالب نقسمو على عدد موجب غادي يعطيني عدد سالب. تري بيان. دابا نرجعو حنا شنو بغينا نورمالمون؟ بغينا دي دو اف ديالنا حنا شنو بغينا؟ بغينا دي دو اف تكون supérieure ou égale à 2 et x différent de moins 1 demi. Donc, نكتبو هادشي. نديرو كان هاد droit de graduer. نجي هنا moins l'infini plus l'infini moins 1 demi et 2. alors هادشي هذا بغينا 2 moins x sur 4x plus 2 تكون supérieur ou égal à 0. إلا كان supérieur ou égal à 0 alors je suis intéressé par plus et 0. يعني فين ما كانت بلوس راه بغيتها، فين ما كانت زيرو راه بغيتو. بلوس فين عندي؟ نجي هنا نجي هنا بلوس نجي هنا زيرو. دونك هادو اللي غادي نبغي. إلا مشينا نقلبو على لي زانترفال ولا الانترفال اللي كيقابل هادشي كاين عندي هادشي وعندي زيرو جات مع جوج. داكوغ هادشي غنمثلوه. الوغ عندي من موان ان دومي حتى لجوج وجوج حتى هي غتصبغوها داخلة. تري بيان. دابا ندوز تاني دابا للأخرى اللي هي هادي. بغينا x يكون différent de moins 1 demi. Alors x peut prendre n'importe quelle valeur sauf moins 1 demi. Donc غادي نشد هادشي كله. إذا شنو هي لابارتي اللي ملونة باللوان بجوج؟ لابارتي اللي فيها اللوان بجوج حيت عندنا هنايا ان هي ياك. دونك دي دو اف 7 ou bien 8. نجي 8 دي دو اف 8 égale l'intervalle moins 1 demi 2. Bien sûr لا بارتي اللي مسبوغة بهم بجوج هي قلنا من موان 1 دمي حتى ل 2. 2 داخلة اللي غتكون فيها من جهة جوج، موان 1 دمي ما داخلاش وغتكون خارجة. سي تو. كاين شي سؤال هنا؟ كاين شي سؤال؟
شي سؤال شي كيستيون نشوفوها دابا. Il n'y a pas de question. Deux. Ok, alors ندوز دابا الفقرة الموالية لا بارتي سويفون اللي هي égalité égalité de deux fonctions numériques. alors تساوي دالتين عدديتين. دونك شنو عندنا هنايا soit f et g دابا تكتب معايا في الطابلو soit f et g deux fonctions et df et dg ces ensembles de définitions respectives. هنا f l'ensemble de définition تاعها هو f هو df et g l'ensemble de définition تاعها هو dg. On dit que f et g sont égales et on écrit f égale à g. إذا نقول أن f و g تساوي ونكتب f كتساوي g quand إلا كانوا عندي جوج تاع الشروط الشرط الأول والشرط الثاني. alors الشرط الأول شنو هو خص لي دومين دو ديفينيسيون ديال f و g يكونوا متساويين. والشرط اللي موراه هو أنه خص ليماج ديال نابورت كيل نومبر بالدالة f تكون هي نفسها ليماج ديال بالدالة g. داكوغ. alors هنا غادي نديرو un petit exemple نشوفو فيه هادشي هذا. طبعا ليكزومبل هو قدامنا ولكن نعاودو نشرحو بالدرجة الأولى. ناخدو مثلا هادشي كنحلو على خوازيامون. alors égalité de deux fonctions. Je vais commencer par un exemple. alors l'exemple ديالنا on va prendre deux fonctions, la fonction f, la fonction g. La fonction f il y a racine de x carré et la fonction g il y a la valeur absolue de x. alors t de f c'est quoi? si x appartient à r tel que x carré supérieur ou égal à 0 et t de g c'est r. حيت عندي في الشيء ما فيها حتى شي مشكل ما فيها حتى شي كونترانت ما فيها لا راسين ما فيها جذر. or f فيها الجذر بمعنى خص داك x carré supérieur ou égal à r. ok qu'est-ce qu'on sait déjà sur x carré? on sait que x carré est toujours supérieur à 0. alors c'est une condition toujours vérifiée. donc d de f égale à combien? égale r. شنو est égal à r؟ دابا حنا شنو بغينا les points ولا les nombres اللي كاينين في x qui vérifie هاد لا كونديسيون. شنو هي لا كونديسيون؟ وان x carré خصها تكون بوزيتيف. x carré خصها تكون بوزيتيف. ولكن شنو كنعرف على x carré؟ x carré toujours positif. alors n'importe quel nombre ممكن ناخدو في r غادي يعطيني x carré positif. donc d de f c'est r et d de g aussi égal à r. d'où d de f égale r égale d de g. وبهكا الشرط الأول ها هو عندي فيريفي. ندوز دابا الشرط الثاني. الشرط الثاني شنو فيه؟ soit x appartient à r اللي هو l'ensemble de définition. بين نحسبو f de x وبين نقارنوها مع g de x. alors f de x c'est combien? égal racine de x carré. واش هي racine de x carré حسب القواعد اللي شفنا؟ هي la valeur absolue de x. واش هي la valeur absolue de x؟ هي g de x. très bien. alors هذا c'est l'exemple 1. je vous donne un autre exemple 2. alors pour l'exemple 2 je vais travailler avec d'autres fonctions. je vais prendre f de x égale à je vais prendre
prendre f de x égale f de x égale à x tout court et g de x égale racine de x au carré. Alors, هذه deux fonctions. طبعا اللي كنشوفوه معك في الوحدة الأولى كيبان لنا متساويين، ولكن لا. علاش لا؟ اجي نشوفو لونسومبل دو ديفينيسيون تاع كل وحده. دي دو اف هي شحال؟ عندي سي اون فونكسيون بولينوميال، الوغ دي دو اف تاعي هي ار اي دي دو جي، انا عندي لا فونكسيون رacine. الوغ x appartient à r tel que x supérieur ou égal à 0. Alors شنو هاد l'ensemble c'est 0 plus l'infini. وغادي نجي هنايا puisque d de f différent de d de g, alors f الفعل على ج. كاين شي سؤال هنايا في ليغاليتي دو دو فونكسيون؟ كاين شي سؤال في ليغاليتي دو دو فونكسيون؟ كاين شي سؤال في ليغاليتي دو دو فونكسيون؟ يا با دو كيسيون هنا؟ داكور تري بيان. الوغ إذا كان كلشي مفهوم غادي نخلي لكم هاد لابليكاسيون لا سيونس ديال غدا. غادي نديرو دوما تاني اون اوتر سيونس نصحو فيها هاد لابليكاسيون. هاد لابليكاسيون pour demain. يلا السلام عليكم.